السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. اليوم عندي هاي ال Dell جابوا لي إياها، النرمادة مالتها طاقة من القاعدة، يعني مو بس بدي تلاحظون شنو قصدي النرمادة. تلاحظ هاي، شوفها من افتحها، تلاحظ شلون عندي النرمادة طاقة من ال body ومن هنا، مو بس البرغي. قالوا البرغي واقع، هي مو البرغي واقع، القاعدة مال البرغي مكسورة ونرمادة طاقة من القاعدة. فهاي لازم نفتحها من جدة وجديد ونثبت القاعدة بال body، بالشاص مال اللابتوب. هاي ال Dell، لا، ال HP، اسف، هنا عندنا HP، باللابتوب ال HP. تلاحظ هاي موديلها ونشوف. فبالبداية اي لابتوب نفتحها، فتحت البراغي هذني دار مدايرها، فتحت. بعد ما فتحت، تلاحظ هاي البرغي ما فتحت، لازم شو نسوي؟ ثبت هاي بالك تحط القاعدة. لازم نفتح ال keyboard. عملية فتح ال keyboard مثل ما بينتها سابقا بال HP، هنا أنا ما راح تفرق عندي هواية. عندنا هنا كليبسات، هنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمسة كليبسات لازم نفتحها. شلون صار البرغي؟ كل شيء اشياء باللابتوب. تلاحظ هنا هاي الصورة مال ال keyboard، معناته هذا البرغي هو اللي يثبت ال keyboard. هنا شوف هاي تحرر ال keyboard، شوف تحرر ال keyboard، الشريط شريط من هنا، هاي حررنا ال keyboard. بعد لازم افتح هذه هنا، هاي البراغي عندك. الشريط فتحنا كل البراغي، المفروض يطلع ويانا. طلع ويانا. نفصل الشريط مال الشاشة. تلاحظوا شلون طاقة فالتة من مكانها. هسه لازم شوف شلون نثبت القاعدة، نلقى لها حل على مود اثبت هاي القاعدة. تلاحظ عندك هنا النرمايد هذني هنا، شوف شلون طاقات فاتات من القاعدة، فلازم ارجع اثبتهم بالقاعدة واثبت هاي بشاصي مال اللابتوب وارجع اشيلها. فهذني هنا شوف شلون طلعت، هذني الصفر لازم نرجعهن بحفرهن ونثبتهن ونرجع نركب النرمادة. كشغل اولي هسه اني ثبت القاعدة مالتها، ثبت البراغي مالتها مثل ما تلاحظون عندك هنا هسه ثبتتها. بس بعدين القاعدة عندك نرمادة عليها ضغط كلش قوي مال الفتحة والسد، الكبسة مالتها كلش قوية، فلازم اثبتها. فبعد هنا مثل ما تلاحظون هنا اكو عندي بعد برغي ناقص، تلاحظون هنا بعد واحد، اثنين، وهذا طالع الخارج ثبت بال body. هنا عندك بس واحد، اثنين، وهنا ثالث ماكو، مكسورة، ذي قاعدة مكسورة. فراح اجيب برغي. اثبته هنا، اسوي له برغي خارجي هنا واشده على مود تثبت بالشاصي بتاعته وتصير مضبوطة. هسه مثل ما تلاحظون سويت قاعدة وثبتت هذا برغي اضافي، شوفوا، اضافة الى هذني. وهسه راح ارجع اثبت هذا هنا واثبته لاحظ هنا، شوفوا، طاق، ايضا هم طاق هنا، شوف شلون طاقه، فلازم هم اسوي هاي هنا. ثبت لي هاي الجهة شلون صايرة هيجي، المفروض هذا الاصفر لازم نسوي له قاعدة. قلنا هسه عندنا هاي منها طاقة لازم نسوي لها، فجبت هاي مال كيس عدلت عليه، تلاحظون هذا برغي مالته وهذا ال nut. راح اجي اسوي له قاعدة هنا، هاي القاعدة راح اثبت هذا هنا، هنا راح يجي يثبت. هسه اسوي له قاعدة، شوف هذا الزرف مالته مثل هذا الزرف، ويصير هذا ال nut مالته. هسه تلاحظون باوع ثبتتها، شوف هو البرغي مالته قاعدة صارت عندي. هاي هسه اقدر اني هاي القاعدة بكل بساطة، شوف البرغي طلع البرغي. صار برغي قاعدة، اقدر ارجع اثبتها وتنشط طبيعي. زين هسه ثبتتها بثلاث براغي، تلاحظون ثلاث براغي، سويت قاعدة جديدة وثلاث براغي على مود تثبت، لان القاعدة القديمة حاولت وياها ما اشتغلت، رأسا طقت، فثبتتها بثلاث براغي، حفرت جديد وسويت لها ثلاثتهن. هسه نرجع نركبها. نثبت اول شي شريط الشاشة، يبقى عندك ال body، هذا البرغي سوينا له قاعدة، كبرنا الفتحة شوية. كملنا هسه. شوف الباب، هاي نهايته نورمالي تقريبا مقبولة. فتحت الباب، سدتها، فتحها. Okay، شغلها.